عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا عليكم من جديد، والصلاة على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم عندنا حلقة عن الرز، كتابة على حبة الرز. شوف هذا الرز نسميه احنا هنا، انا يا معلم نكتب حبة الرز، اسم من تحب او اسم، اكتب اسمك واسم من تحب، تكتب اسمك واسم من تحب، او اكتب اسمك واسم الغالي عليك. اليوم عندنا توصاية اسم، وان شاء الله ننشره الاسم هذا. اول شيء هاي حبة الرز، هاي حبة الرز. استنى اكتب عليها مثلا اسم مريم، مطلوب مني اسم مريم. حاول جبناها مري، حاول تكبر لنا الاسم تجيبه مريم. واضح؟ انا اول بعد الكاميرا، ايوه جيبها، حاول تجيبها. اي جد هذا اسم مريم. من ورا نرسم عليه قلب، ايدك والله. هذا طبعا القلم هذا خاص للرز، حقه 30 دولار، حقه 30 دولار. يعني كل دولة لها اسمها، يعني مثلا كل دولة لها اسمها. هذا قلب هنا، كل دولة لها اسم، أو كل محافظة. احنا هنا نكتب على الرز. هذا قلب، انت نجيب البلورة بعدين. هنا البلورات، هاي البلورة، يعني هو طلب البلورة، يعني أي واحد. هذا على رسمة خنجر. هنا في عندنا والله واضح لي اسم، هنا اسم محمد وكلمة الله. هاي شوفني كلمة الله، حاول توضح لنا اياها أول شي لما أرز. هنا جيب لها، جيب لها، حاول توضحها، أنا أجيب لك إياها. تريد شنو؟ هيك واضحة؟ تمام. هاي كلمة الله، ومن هنا هاي كتبناها تون. خليني أوضح لك إياها. وضحها، حاول أنت تجيبها. كلمة محمد صلى الله عليه وسلم، هاي كلمة محمد مع طرق لها قلب زاد. هذه هي. هنا نحن نجيبها باللورة هاي، خنجر على رسمة خنجر. ها حطينا هنا، راح نكتب كلمة حسين. يعني كل واحد حاول تجيب لنا، حاول توضح لي الكلمة. تعال اللي جايب الله حسين. طبعا أي واحد يريد يكتب اسم الغالي عليه، الغالي عليه، يوضح لي كلمة حسين أو حسين حسب المنطقة اللي فيها هو، الدولة اللي فيها هو، أو الدولة الخليجية. أي إنسان، أي واحد. شو وضحت؟ حسين. من هنا نحط عليها قلب أسود هكذا. حاول تجيب لي، بسم الله. هذا قلب أسود. قلب أسود. نحطها في البلورة هاي. ها، نزلناها. صار عندك اسمين، اسم مريم واسم حسين. شوف الحظ. ما تبين. الحز هي ما تبين. الحز نحط مادة وتبين. نحط زئبق، مية زئبق. هاي هي مية الزئبق. انتبه، حاول تجيب لي اياها. هنجيبها نقلبها حتى يفوت الزئبق. حسين، شوف، هاي حسين مبينة، وهنا مريم. هنا حطيناها. هنا الحز بعد ما نحط، رغم ان المواد هاي كلها، عشان ما يقولون شو عنده هذا. هنا نصنع خواتم نسوانية، يعني هاي مواد كيميائية كلها. يعني أنا لما أشتغل بالشغلة هاي بدي ألبس كمامات، كفوف، نظارات، حتى ما أضر أنضغ. الحزعات هذا السيليكون، سيليكون الجداحة، ما تلبكنا يعني احنا. وهذا الغطاء، هذا الغطاء إلها. احنا طولنا عليكم الحلقة. أحجيت، حاول تجيب لنا اياها، ورت ايدي هيك، وضحها لوا. اللي بده يتعلم انا اعلمه، ما بدي منه ولا هيك. حبة الرز خالصة. شوف، يعني في عندك قلب، استاذ، يعني في عندك قلب. هذا ورت ايدي. هنا عندك مريم وحسين. حاول توضح لك اياها اكثر. يعني هي ظل تبرم، هي ظل تبرم. وهذا الرز كما تقولون، هذا الرز كما تقولون كاتب بيديه، شايف؟ حسين ومريم. واي واحد لسه مي خالصه، لسه بدها سنسال. هذا سنسال، صورنا بالله هنا على الرزه. هنا اسمك محمد صلى الله عليه وسلم، ماني كاتبها. حاول توضح لي اياها بالله، كلمة محمد حاول تجيبها، حاول تجيبها. هاي السلسال هكذا هكذا، هذا هكذا. صورها من هنا والله، صور من غاد هكذا هكذا السلسال. حاول تجيب لنا اياه. هاي الرزة خالصة ومخلصة، مكتوب عليها الاسم. وشكرا لكم على طولنا عليكم الحلقة، وشكرا لكم، ونرجو منكم الدعم لأنه نساعد المبتدئين. ونشكر أي واحد بده حبة اسمه اسم الغالي عليه يبعث لي على القناة، أنا أصور له إياها وأصور له إياها، ولو بده زبون قريب علينا ما في مشكلة، ما نقصر معاه. خالص معلم، شكرا.